السلام خوتي، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون هذا الفيديو وصلكم بالف خير. المهم اليوم صايمه، بلا ما نقولوا نهار فوقاش داكشي. المهم صايمه، درت حريره، ما نقدرش نوريها لكم، خلي دابا تطيب. شوفوا ها نتوما كتشوفوا حريره كطيب الحريره، ودرت الكباب وغادي ندير اتاي، حيتاش الصراحة بنادم راه خاصكم تصوموا باش ربي يغفر لكم الذنوب وتمشيو للجنه. وغادي درت شرمه هذا، شوفوا شنو درت، شرمه الكباب درتو. شنو اللي بغيتو تسولوني شنو كندير في العطريه؟ كنديروا بصله، البزار، العطريه ديال الكفتة ولا العطريه ديال الكباب، كتباع bien sûr عند مول العطريه، غتجيبوها تكبوها، غتحركوا داكشي وغديروه يطيب. انا ما عنديش دوك القطبان، so غنديرهم غير هنايا يطيبوا. واش اللي كاين؟ بقاو معايا وانتم كتفرجوا. ما تنساوش البنات والدراري و mes amis و mes amours، ديروا like بزاف، commentaires، راكم عارفيني كنربح ومرة في الشهر اللي كي commenter بزاف. So بانوا ليا هنا وراه كان ولا في هنا ولا في انستغرام، whatever. المهم واحد كيربح معايا، حيتاش اللي يستاهل، I don't care، يستاهل. So شنو غادي ندير دابا؟ درنا اتاي يطيب وغادي نسخنو الخبز، نسخن الخبز وقيلا هو الاول عاد ندير القطبان، ياك؟ شنو غندير؟ الخبز خليه يسخن هنا ولا سخنو. المهم نديرو اتاي هو الاول، الحريره كطيب. هادو كنشدوهم بحال هكايا، نقربكم ليا باش تشوفوا. المهم راه تشوفوني كنظن، ياك؟ صمت اليوم، كنت كنصوم انا شحال هادي، كنت كنصوم ديما، فهمتوا؟ وتبقاو تصوموا، ربي يسهل عليكم، وتبقاو تصدقوا وديروا استغفار الا بغيتو ربي يسهل عليكم وتستغفروا الله بزاف. بحال دابا نتوما كتفرجوا فيا في الفيديو كتقولوا استغفر الله استغفر الله، باش نتوما كديو الاجر، نتوما كتفرجوا فيا وفي نفس الوقت تديو الاجر. يعني اما انسان خاصو يكون كيدير جوج حوايج، يا اما كيخدم في الدنيا ولا كيخدم في الاخره، جوج. الا كنتي ما كدير حتى وحده فيهم راك انت ماشي normal، فهمتي؟ كتخدم كتجيب فلوس للدنيا وكتعيش وكتسارى وكتشوف العالم، ولا كتستغفر وكتستغفر وتسبح وتصلي وتصوم ودير الاخره، وخيرهم ديروهم بجوج. So دابا انت ما تبقاوش تفرجوا فيه، بقاو تقولوا استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، فهمتوا؟ باش تاخذوا الاجر، فهمتوا؟ So دابا غادي نحطوا هادشي هذا، ما كرهتش نزومين، واخا ما كاينش ال zoom، ولكن انتم تشوفوني. غنديروا حبه حبه. هادشي هذا كنديروا بحال هكا، كنستفوه الكباب، حيت ما عنديش القطبان، مازال ما خديتهمش، مشيت نشريهم صراحة ما لقيتهمش، وكاين وحدين كبار وغلاض ما صلاحوش ليا. So غادي ندير فقط هذا بحال هكا. ما كرهتش نقرب لكم الكاميرا ولكن I don't care، whatever. So غادي ندير بحال هكا، بحال هكايا ديروا الكباب. انا سبقتكم في العيد، نتوما عيدتوا، غتعيدوا نهار ما عرفتش وين. الفيديو فاش راه كيتصور بكري قبل العيد ديال المغرب، فهمتوا؟ هذا اتاي ماشي الشراب، ما كنشربش الشراب. هذا اتاي، هذا اتاي بقى ليا ودرتو هنايا، كيعجبني اتاي بليقامه bien sûr. هنا الاخر درناه، هذا عاوتاني كنشدوه وكنديروه بحال هكايا. البصله كتعجبني مع خبيز ناكلوها. So او من هذا المنبر، ما عرفاش الفيديو فاش بقاش غيتحط، ولكن نقول لكم عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد، والله يدخلوا عليكم بالصحة والعافيه، ماشي العافيه، العافية العافيه، زعما العافيه. يا والحريره، السر ديال الحريره ديالي، حتى خاصني نقول لكم كيفاش درت الحريره، خاصكم تعرفوا كيفاش، حيتاش الطريقة والله الا ساهله، احسن طريقه وراتني صاحبتي، احسن طريقه، داكشي ساهل ماهل، كتبقاو ما كتحركوا ما والو، فهمتوا؟ الحريره كتشدوا هذا، كتشدوا الحك مطيشه، هاد الحك كديروا الحك د مطيشه، ماشي الحك مطيشه هو الاول، كديروا بصله وكتقطعوا كرافس معدنوس داكشي. نطلع على الحريره ديالي، بقاو معايا، نطلع الحريره ديالي. المهم الحريره ديالي فيها شوية ديال اللحم ديال الغلمي. وفيها صافي، وفيها كنور تاع المغرب، bien sûr كلشي ديال المغرب. حنا بلا المغرب ما كنسواو والو، كلشي ديال المغرب. انا راه كنحماق على الماكلة المغربيه، وعلى عندي كلشي مغربي. راه الناس اللي كيتفرجوا فيا راه عارفين عندي كلشي مغربي. عندي اتاي وعندي كندير اتاي بزاف، انا كندير اتاي بزاف، سمعتوني كندير اتاي. طاحت ليا المعلقة هنا، so whatever، حيدتها. و لقامه عندي غندير اتاي بلقامه. كنظن وقيلا الماء يكون سخن، هذا غادي نشعل عليه بحال هكايا، شاعل ياك. المهم ستفوا اللحم كامل بركة يا هكايا، غنسد عليه ياك، غتسدو عليه بحال هكا وغادي يطيب الكباب. Okay، شنو اخرى غندير؟ فكروني شنو غادي ندير، بقاو معايا انا غادي يطيب وغنوريكم كيفاش جا. ما كاينش، ما عرفتش كيفاش نوقف الفيديو، ما يمكنليش نوقف الفيديو، ما كنعرفش. نهار نتعلم نوقف الفيديو غنوقفو. المهم هادشي هذا تشوفو هكايا. حليله وقيله جات هي هادي. انا راه كندوق، واخا تيقولك ما تذوقيش، انا تندوق، ولكن ما تنصرفش الماكلة. كنظن زدت شوية حارة، خصها شوية الملحة، الحريره خصها شوية الملحة. هذا غادي نفرشها هنا حيت داكشي غيبقى يقطر وما يقطر على هذاك الشيء. نزيدو شوية ديال الملحة الحريره هكايا، غنديرو هكايا الملحة. والله الا احسن حريره والله، واخا قويت فيها شوية ديال الطحين ماهي زوينة. شنو اخر درنا؟ درنا هذا ودرنا هذا اتاي. نوريكم لقامه، عندي لقامه حتى هي، لقامه لقامه لقامه. شوفوا لقامه خوتي، ها شوفوا لقامه، كتشوفوا لقامه كتبان لكم هذه لقامه فيها ريحه غزاله. ديروا اتاي بالنعناع، وديك لقامه الحارة، مش ديك لقامه اللي كتكون زفره، حيت لقامه فيها وفيها، كاينه اللي زفره وكاينه اللي دايرة عرفت نشرحها، ما كاينش لقامه فيها انواع. فاش جيت الميريكان ومشيت لواحد البلاصة وكنشوف لقامه، كل حاجة عندها سميه، وهذه هي اللي كتعجبني. هذا النوع ما عرفاش سميتو ولكن هو اللي كيعجبني. So هادشي اللي بقى لي غادي نديرو في فريغو، وقيله غنديرو في فريغو، نديرو لقامه في الفريغو زعما باش ما تخسرش. عرفتش كيديروا الناس لقامه في الفريغو؟ كتقولي في الكومونتيرات واش كديروا لقامه في الفريغو ولا ما تديروهاش. انا كلشي كنديرو في ال frigo، ال baguette نديرو في الفريغو، كلشي كنديرو في الفريغو، كلشي كيدير في الفريغو. قولوا لي تشريت قهوة ما عرفتش، المهم ندير اتاي. المهم لقامه غسلناها، كنديرو حبوب اتاي، داكشي مغربي الله يخليكم واصيل. اتاي السبع، اتاي السبع، نديرو اتاي. بسم الله، دكوب اتاي، وغنديرو هكايا، وديري هكا وديري هكا وديري هكا. Okay غنديرو شنو ما خير درنا هادي، غنديرو عندي سنيده صحية، داكشي ديال فاش كنبغي ندير ريجيم كناخذ تندير سنيده صحية زعما باش ما نغلاطش، فهمتوا؟ كنحاول نحافظ على الرشاقه وداكشي. خصكم تاكلوا ماكله صحية. الا بغيتو ندير لكم فيديوهات على ماكله صحية غنديرها. المهم هادشي اللي درت اليوم، هادشي راه قرب يطيب، شفتوا راه كيطيب. غادي نخليكم نتلاقاو في فيديو واحد اخر، هذا هو نهاري. حاولت ندير عليكم فيديو قصير طريف، ما تنساوش ديروا j'aime و subscribe و abonner، وخليو في الكومونتات وقولوا لي واش ندير، شنو النوع ديال الفيديوهات اللي نبقى نشارك معكم من هنايا مستقبلا. خليو لكم.